غادي الهدى، غادي اللي قاطع الهدى السمراء. اعطيني نعم. انجازات تبون في العهده الاولى، تفضل. تبون ما دار لكم انجازات، علاش ما دارش انجازات في تفضل، العهدة مثلاً الأولى؟ الناس هاي donc تسمع. انت حبيت يرجعها لك في 5 سنين، يرجعها لك المانيا حبر على ورق، خويا العزيز. انجازات. البلاد باش اعطينا تصلحها. الانجازات اللي دارهم، بعض الانجاز، تفضل. دار الانجازات، دار انجازات على حسب العالم اللي راك عايش فيه. شمسو، فاهم؟ آخر مرة راك تقاطعت عايش فيه. في عالم ثالث. دار لك انت واش حبيتني يرحم بابك؟ حبيتو انت يدير لك ذكاء اصطناعي مع ناس ما تعرفش واش معناتها ما تفضل. ذكاء اعطيني اصطناعي. انجازات، اعطيني انجازات، تفضل. لا لا، إيه مازالني نهضر، مازالني نهضر. العهده ال deuxième déjà راهو avança فيها وراه يدير في المشاريع بالعقل، هذه هي. مثلا شا دار؟ عطينا امثله. جيني ونهضر ولا ما كلها؟ لا، مازال. 500 مليار دولار وين راحت في العهده الاولى؟ تفضل. اعطيني المصدر اللي من جبتوا هذه تاع 500 الجريدة مليار الرسميه. دولار. انت تعرف رئيس حزبه كاع، تعرف جريدة 500 رسميه. مليار دولار. 500 مليار دولار على بالك تصرفت شوف تهدر في 5 500 سنين. مليار دولار. oui. على بالك واش معناتها هذه؟ راك تهدر 500 شا مليار معناتها؟ دولار. شا معناتها؟ خويا، 500 مليار دولار راهي ما كيما نقولوا راهي تاع قارة complète، ما راهيش تاع بلاد الجزائر. إيه، صرفها في مده 5 سنوات، تفضل، وين راحت؟ 5 سنوات. إنجازات. خويا العزيز، اسمح لي برك، هذه ال 500 مليار دولار انا هذه والله ما سمعت باني نسمع فيها من عندك. في الجريدة الرسمية اخويا. ادخل دوكا. كل عام راهي 100 وشي، 100 وشي، 100 وشي، كي تجمعهم راهي 500، فايت 500 مليار دولار. تفضل خويا، وين راح؟ تعطينا الانجازات، والباك بلي مازال ما عطيتني حتى انجاز السمراء. الله، ما شاء الله. والناس 200 واحد راه ليش يسمع فيك. انا ما نقدرش ن répondi لك مادام ما شفتهاش، ما نقدرش صح. ن répondi عطينا لك. انجازات، تفضل. نعطي لك انجازات، راني نقول لك باللي الانجاز ما يديروش président طالع في 5 سنين. هذا السيد اللي راك تهضر لي عليه جواد، déjà راك دخلت في تناقض جواد. يا هذا اللي صام، ما تروحليش أياً هاكو، كان هاكو. يتهجم على المنظومة دقيقة، كاملة صام. حاجة باينة يدوه للحبس، حاجة باينة صام. يعتقل. دي اسمع اسمع، connexion ما دارهاش. مازال ما قال لك حتى انجاز، مازال ما قال لك حتى انجاز. انجازات. واحد. 200 راهم يسمعوا فيك، على بالي يصون. انجاز مازال ما قالوا لك. هيا صام، هيا صام، شحال عندك صام؟ 400 K صابوا باللي الصام ما مد حتى انجاز. شرف المتابعين سمعتني تاعك ولا ما الصام. سمعتنيش؟ معليش صام، ادخل في الانجازات، المصانع، السبيطارات، تفضل خويا، بالك حتى حنا les universités جدد، تفضل خويا، الشعب هذا يقرا. خويا راني نقول لك انت دولة عالم ثالث، افهمني. النظام راني نقول هذا لك دولة يقرا عالم الشعب. ثالث. تفضل خويا. الانجازات خويا العزيز ما يجوش بين ليلة وضحاها. أعطينا الانجازات ما يجوش بين المشاريع، ليلة وضحاها. أعطينا يا اخي طلبتو باش المشاريع. يحبس لكم marché noir وراه قطع ال marché noir. عطينا المشاريع تاعها، هي تفضل. انا نهضر لك في المشاريع، انت تقول لي هضر لي المشاريع، انا نهضر لك فيهم. قلت اقطع هيا marché قولهم noir لي، وقطع سمي marché لي. noir. قلت باللي السركاله والازدحام كاش marché noir اللي قطع؟ قلت باللي نحتاجوا مطورات. قطع square. نعم. square مغلوق. كوكب marché noir. قلت باللي زيدنا في الاورو، زاد لكم في الاورو. الله يقول لكم قطع square خوتي، السوق خويا السوداء دقيقة. والاورو انقطعت. دقيقة. دقيقة شمسو. ما راهش عايش هنا، ما راهش حابين عايش هنا. نسمعوا جملة مفيدة خالتي. شوف مبدئيا دقيقة يا رؤوف، est-ce que marché noir. مع صام صام. الناس يا صام. الناس تروح البنكة. صام خويا. نعم. دقيقة دقيقة هشام، est-ce que دقيقة الناس في هشام. الجزائر الناس أوكي. تروح ت changer يمدوا لهم 90 اورو برك، بكري كانت عم يعطوا لهم 700 اورو، قلت يزيد لنا يزيد مازال لكم. هذه العقلية. راهو يقول لكم راهو زاد لكم، دار لكم 700 اورو. هي زيد زيد صام، قطع الانجاز الاول. قلت باللي ازدحام ودار لكم الانجاز الاول دار لكم- قطع square، زيد انجاز زوج. قلت الازدحام ودار لكم زيد لنا توسيع خويا، الناس الطرقات هاي تسمع. نعم، واش قلت لي؟ وين راهم الطرقات؟ وين راهم؟ ما عندهاش. دار طرقات. دارهم. نعم. خوتي. خويا انت راك وين راهم؟ ماكش تشوف، انت اللي ماكش تشوف ولا انا اللي مانيش نشوف؟ خلوني خوتي، دوك نبدا نهوتكم، مالكم؟ كمل الصام في الانجازات. انا راني حارق الجزائر. ماشي راك حارق الجزائر، اسمح لي، شوف المنظومة، ال président اللي حاكمكم على حساب ذهنية تاع المجتمع. انت واش راك حبيت يجيب لك plan تاع المانيا ويطبقوا لك في ما في الجزائر؟ تردليش ليا انا، يجيب مع لك مور plan. الله، ما تردليش ليا انا خويا. سما انت راك كمل تستعرف كمل باللي مع مور هذا الله، خويا، ما président تردليش mongol. بالله عليك صاحب. ماشي صاحب mongol، أنا نقول لك مزيتك. على حسب ال monde اللي راك عايش فيه الانجازات. كملنا انجازات يا سي سام. تدريجياً. سي سام، لا لا لا، دقيقة دقيقه، سي سام، دقيقه. على بالك شفت اللي هدرت لنا بلي mongol، ديك شغل على حساب الذهنية تاعك. سام كي شافك انت راه مكمل في الحكم، فهمت؟ انت على سي سام؟ حسابك، انت على كما حسابك الذهنية تاعك راه مكمل في الحكم كي شافك انت. راهو مكمل في ما الحكم. تدخلوش في اللعب هذا، كملوا في ال sujet. يا رؤوف ادخل direct في الانجازات خويا. والله غير شوف، معليش معليش معليش، خلينا نكملوا في الموضوع اللي دخلنا فيه. انا قلت لك قول لي انت علاش ما راكش راضي. كمل لي انت. إنجازات، أعطيني يا الإنجازات. سي الراضي، كملنا الانجازات يا درك الراضي. مازال ما رضيتينيش. لو كان قنعني خويا باش نرضى، اعطيني انجازات. اعطيني الانجازات باش نرضى. Direct من درك هيا نقول لك روح، راني هيا. راضي. نرضى، نطفي ال live، روح اعطيني انجاز. روح. انتم على بالي باللي المجتمع تاعنا يحب يتبربر لدرجة انه يحب كي يتخرج من الجامعة يستنى الدولة انها تصيب له خدمة ويزيد. اعطينا الانجازات، اعطينا إنجازات يا الانجازات. سام. قال لك اعطيني انجازات. اعطيني انجازات. انت الانجاز اللي درتو تجاه أعطينا بلادك واش إنجازات. درت؟ سام، تفهم la poubelle السؤال مازالها وما تترمى في تفهموش. الطريق، تستنى في président يدير لك توسعه. خويا، أنا ماشي الإنجازات تاع زاد لكم في الأورو، زاد هذا لكم حتى نقريك المواطن المواطن المسؤول على حسابكم انتم. الرئيس المرؤوس بطالة. الواجبات الحقوق. واش من الحقوق، واش من لا، الواجبات؟ لا، شي واحد يقول لك ما تصليش، شي واحد يقول لك ما تسكرش. حتى نفهمك انا يا سلطة حبيت الرئيس تصلي روح صلي. على المرؤوس. انت وشنو؟ يا رؤوف كمل في هذا هو الانجازات. المشروع. خويا العزيز كمل في الانجازات. اختك مني. رؤوف. انايا voyou، انا عريان مقطع. كمل في انجازات خويا، انا مانيش عايش كمل في البلاد. كمل في انا عريان في الإنجازات. فرنسا. كمل في الإنجازات تاع ليك البلاد. ça y est، calme، كمل في انجازات. تما انت من هذاك ال genre اللي عايش في فرنسا ويهضر على الجزائر. كمل كي دار البطالة اي اعطيني نسقسيك معليش برك. يا هاد ال niveau الهاشتاج كي تاع داير ما رانيش الصام راضي. انا صام طلع ال niveau. خويا ما طلع نبقاش ال niveau. نعاود لا ثاني قلت لك الانجازات. إيه، طلع ال niveau في نفس خويا، الموضوع طلع معايا ندورو ال niveau. انا إنجازات، niveau إنجازات. خويا، طلع معايا ال niveau، طلع معايا ال niveau خويا. انا مستواي عطيني هابط إنجازاته. بزاف، اسمح لي، المستوى تاعي هابط بزاف، تما ما نقدرش نناقش كبار العقول كيما انت. بارك الله فيك. بارك الله تربح. فيك. بارك الله هذه هي. فيك. صح، ما عندكش انجازات. Normal. تسمى راك كاش تتبع في إنجازات، واحد. Normal. ماشي عيب، ماشي عيب. تسمى راك ماشيها اعمى نتايا في الظلمة وداخلها اعمى. هذه هي باش انا نعاود خليو جينيو يتحاور معاه، لاباس كاع. ما يحبش هاو غلبو، ما يتحاور. خلاش. سيدي ما أحمد. نجمش même pas يهدر، ما نجمش même pas يهدر. Oui. عطالو Oui، زوج Oui. اسئلة ما نجمش يهدر، سكت. Oui راهو حبيت يتكلم. نجاوبوا برك، حبيت راهو نجاوبوا. ريح تضحك، اسمع، كي تشوف هكذا، كي تشوف هكذا يا دير الميت واضحك، هذا ما راه كان. يتلف. ريح راه تترشق. يتلف في الهضره. قال له اعطي لي بصح انجازات، والله راهو يقول له والله هذه في هذه. شوف شوف، قال لك على حساب واش كان يقول، قال لك انجازات على حساب العالم الثالث، على حساب هذا زعما ال monde اللي رانا عايشينه. لا صاحبي، خلاص، العالم يا الإمارات، ودي قطر، اسمع. الإمارات، اسمع، هذا قطر، مجموعة كاع تاع هذوك من عالم هذوك تاع ثالث. تبع وقول باع. اسمع. هذا الإمارات، مجموعة اللي قطر، تبع ويقول باع. كاع يا ودي عالم والله ثالث. راح نعطيه واحد.